افضل لاعب الحكام اللي عندنا بلبنان. ماتش طرابلس شلوا رقبته للاعب اللي عندنا، ما صفروها بينالتي. هي الصدام اثنيناتهم عم يتخانقوا على الطابة. حضرت مانشستر يونايتد مانشستر سيتي، جابوا جول منا يونايتد، نفس الطابة ما صفر الحكم فاول. كل ماتش عم ننظلم. لامتى نضلنا قاعدين هيك؟ اذا ما بدهم ايانا بال football ما عندنا مشكلة، نبطل football، خليهم ال football لإلهم، بس هيدا منه football. عندهم شدة التضامن يقولوا لنا يا خيي موقف، بدوش عوادم بهاللعبه موقفها، مش مستعد. يعني لامتى حنضلنا هيك؟ لنضرب حكم او جمهور يجي يضرب حكم، ساعتها بيقولوا نحن زعران. لامتى نضلنا هيك؟ لامتى؟ شي بيقهر. اليوم رضا اكيد خسارة بتقهر، خصوصا انه بينالتي باخر الوقت، بس اليوم شفنا انه فريق التضامن عامل نقله نوعية. كيف شفت التضامن اليوم بالاداء؟ بالاداء لعبنا football حلو، كنا الفريق افضل، بدش كلمتين على بعض، يعني كنا الفريق افضل، لنا فرص كثيرة. اخر وقت انظلمنا من كل ماتش، كل ماتش قلنا بينالتي ما بيصفروها، دقره علينا بيصفروها. شيء بيقهر، بتلعب football حلو، اخر شيء بيخربوا لك اللعبة بشيء تافه. لازم لا، وبعدين بتروح بيقول لك نعتذر منكم وحقكم علينا. لا، خلينا نصلح، خلينا نلعب football، احنا عندنا روح رياضية، نلعب football حلو وننبسط، صحتين بالاخير على اللي بيربح، والله ما بنزعل. بس مش هيك، ما يقهرونا، ما يقهرونا، يعني عم نترك شغلنا وكل شيء وعيالنا لنجي لأننا بنحبها لهاللعبة. طلعنا 15 سنة لبرا، اجينا محبة لهالبلد لهاللعبة، لنساعد لنطور هاللعبة، بس هيك اللعبة ما بتتطور. بتتطور. بتمنى منكم من الصحفية الأوادم يحكوا football، يحكوا، ما نحكي محسوبيات، نحكي football. ما بدي حدا يحب التضامن، بدي حدا يحكي ال football مزبوط. لو بتشجع فريق تاني بس احكي المزبوطين.